صافي حرامين مشت الدجاج الحاجات. ايوا كلشي مليح يسمع. راك انت دياج شويه نتشباكيه عاديه تهون. جبو دايسه طاس تكليفه طاس احسن من غندي ثلاثه تيت تسهر سهري المساكين سهري نشين كلشي. المهم تهون ولا يزبط تخاوض. المهم كنت من دايس لا ثلاثة أربعة حوايج هكاك. بسم الله. هذا الدجاج توكل على الله. ها شو تنتمجحت ضروري تنتمجحت هكاك. انت الزبدة طابانت كاس الزبده وهوذ جا ارث قمون تنشتو يوا تصلة لحسب 5 طنجين تنقراني. بسم الله. كنت عباغ المزعة هذا الكسامون كيسان مين احسن خاصنا غيودان جن ماركة تاعنا هكاك. ازين تكاس المزعة. بسم الله. الكاس ومامه صافي هكاك. انت يا حرامي صافي نيدي ساقك هذي خاوض منايا كلشي. بسم الله. امين دايس ان شاء الله تهون سهر مروعه. كنت الماز هادي تدات كنت ركاس ومان دوزين مرة كنت المازها كنت ركاس ومان دوزين المازها صافي يا حرامين صافي. واخا هاكا كنت خاوض خاجا هاني هاجا 6 كيسه. بسم الله. 6 كيسه. 1 2 3 4 5 6 كيسه صافي. هذه حرامي. المهم قام داز كلشي كي راك نتكلم حمو يتوضا شي حاجه. المهم ركاس ومان دوزين زي المازها وزين كاس الزبده طاح 6 كيسان وان مروه. كنت المازها يسمع كنت ركاس ومان دوزين نونات المذاق كنت سرقافه مروه. كنت المازها كنت رقافه ني غباني صافي. مرات كنت ليا منوع كنت رقافه ني غلباني صافي. المهم الخاوضه منايا. بسم الله توكل على الله. المهم تتهونا في حرامين ان شاء الله بحول الله. كنت مراري سهال كنت مرا ارطاف رنقع راك مرقاش هاك يقوا تجيبو تقوا انت تجي غير خاوض انت يسمعوا يتقنيت يعدر النيت خاوض انت موس موننت صافي هاكا كنت بسم الله.
سمون تاموت كنت خذاتينين خطابرة شات سمون تامو ديت ساعات شات كنت المهم كنت العقبة غا كنت صافي هاد سمون غنشتي جا الاخر كنت عقبة وي ما كنت تي حرامين سمون اخت اما سيدي ها ساعات سمون دوا ها وني ويزماني شا ديك دي ماشينا ني تقول شقت غاري دي ما شاش بايا مو كاع كي كنت تيفسن علاش كاع حاسوفوس ها مرات زرين تاع قيجاش نتقل الفرسي يساس راني نتسحى تاع بنت غنجاين وهم زهر راني نتشغل مرات ولا نتاع مش الجار عباس مرات ولا نتاع من انا مش جا ويسشا نورمال رعباني كنت كشا ويسعني يجيش من الفرسي يساس فهمت ساعه نتحيا بنت غنجاين المزارق شكون حلوتيني ها زريت انا شنطق الفرس بسم الله زكا حيشت واو اثنين صافي المهم قرنت كنت هذا حرامي نحمو ضيعت شي حاجه واك سقانت استيني شي حاجه داكشي نخطري في الشتاء الغلط هذه التكوان ديال اليوتيوب ها عيديني تا هي داري في الشتاء حسيت تخانوخ نو شاها هاكا كنت عيطك شقبر غايمون واد وين ثني يعثر يخف الناس النيت شا خاصنا نطا خاصنا نحجا ها انا سيدي هاكا كنت شجع رجع داوية الخميرة ني الخو الكاطو ستي نديرو ستيت حيا باقي كنت غير تا غنجا شطو مزيان تا غنجا شطو مزيان تا كنتي دمرها بسم الله عندها جشطة مزيان تاع خزان تايسي كنت زروست شوية من المازها زار جشت ميمي كي غا كنت دارين كاروتا صافي حقا ميمي مو تعذر النيت تعذر الخميرة تخميت غاد كنتي عبوزينة تعذر النيت دارين كارو تخميت غاد جمع فوق الجمعة شات قلت اس الخميره اللي غنجا شنيها مزيان المازها صافي شات سمنتها يا سطاها ها ها يا سطا ها هاكا كنت دابتي الخوز الجغا ترتاح شويتين اما مسمن ترتاح شويت ويا شا كنت تقبل انت عبوزين صافي تي حرامين روخ هاكش كسفوس راح يصير غير التبصير وها حجا خزداها قمشاني جبنا طاطا شتسرن صافي دهن انت مو صافي شان التبصير مو شو دهنتي في السن كنت صافي كنت كوراضين ترخو ميدايت الزبدانية ميتيري الصمد لقيت تقسيح شويتي التقسيح ديري الحموض تلقي شويتي تفسيه هاكا كنت موه
بسم الله. ان شاء الله كنت دمرغ ثاتينات بكيه ثاتيني نهرة فجرات نهرة خاصك الشوط نتغمس زي راه كنت نقشر ثاتيني ان شاء الله بحول الله. هو نتسهل انا سيدي. ايوا ومن بعد كنت مرثني تشباكيني النخله تبكي نصفصف ستة الجرايه ستة شارويض ثني دايسة تصم حوايج نهار الغسل رمضان ان شاء الله هني غشا كنت تمر. المهم قضنت ستاتيني رخو بسم الله زيتها. ومن بعد كنت ادقيق النغني دقيق غير بدا كنت تعجب عاود كنشت باكيه ميتو غيطا مزيان تغطيك هذاك خانيغ تعجبت ديال فتح نجي طام مزيان تغتدام دابا تيح مربي مسكينينو تغطيك ختنش واقع كنت يسمع وغتحجاغ سميكه خاص كافونا رايا شات الجغ 12 دقيقه واش نسوجد صافي السوجد كلشي ما ناينه هاد الشهر صافي غازدا صافي يعذر النيت صافي يلا بسلامه حرامين راه كنت 15 دقيقه ولا 12 دقيقه هادي مول باقي كنت ما جا خصك تقطع ضروري تاع سوان صافي ما كنت يرسق انا مو ويرسق ديالكو تشريف تا مقرنت مهم تا مقرنت الزداد شحال مرقه صافي يسمع المهم كطانطان ممكن دير سبايس الزبده وين باقي يريخ سمو ديال الزداد ولا التم صدي زداد ديت من ديت شاموكا وصاوض شات حجات خسام وريقي انا عاوديتينا عاود كوريش واحد سجبوت ساسنت تيجي نتخسف نجنو كوريش واحد كرسينيه واحد واش خاص تحجاض صافي زواد السير نتشباكيه حنا ثمنت يسال غادي غير تقيم بزوزه صافي. المهم شاو مزيان ساعات خاصها تقيمه مزيان ساعات شعر غازل غنعقل كنت مرغ صافي بسلامه حرامي راقي كعقل ضاكت عقش هاي سوا دي سود قنوين هاد السائل اللي دايس هادي قيمه مني هي يسوا مهم يوزي يقصح هاكا كنت هو دان دوامات ثاد الموس شمنيت هذا هاكا كنت بسم الله نقصها غطاف اجيت وايت مالتك هو انا ذي حرامين هاكا كنت شفتك بسم الله خاصك تبدا مزيان خاصك تيمغا تيرين صافي خاصك تبدا مزيان تجبد غاك غادفه والدكان وخاصك تشنشا المو طوال تميوه مو تقانشا صافي واش كنت سعودان هاكا كنت قصيت سايحيين وغزا جاي يكس الزايت غزا سقط فيه ايوا شنو كنت سامع هاكا صافي
نجا ترتاح اسنا عاود يثن نغني مي غارتاح نتامو حاضر 12 دقيقه. واش تنقسم خصات يخصب انا احسن السندواتيني الزايده امو صافي. هاد نجا غادي يرتاح امو شويتيت نكمل ريثينا كمل غيثين كمل غيث المغني شنو نبقى وقصيك نتمرو صافي يسمع هاك داتي حرامي ومشات قسنت تامو ها الزيت ونومي تعجب دات مراني تقص ذا يثمع المهم قسنت تامو يفا امو صغير كنت هاكا كنت فريمون يرسق شاد كنت سكشوط ها سكشوط نتغمس ها صامت هوان نهار سينو نهار خدم غاد ثوف واه سامح نتايا سينو ها امو صغير كنت هاكا كنت صافي يسمع ها مشى صغير كنت ها توضهد ها كنت سامو زانت تشنت خسا كنت سكشوي نتوما صفاق نتما صفاق نتا وريقينا غادي يخرج مرا غا كنت نشا يا نتنشا مايزينا اني مايزينا بنتي الصباح ماشا كطانطان لا يا ديال كنت سيقصح واش تيقصح كمالات كنت يحرج لا دير سقسا غامو صافي استطانشا واش تقل مي غتكمل نكمل كلشي عادي غانيه جيبو لكم تا كمل كلشي عقشت سقنت امو عقشت قانا لا ها امو تقدا ساميه ها سقشت نتغمس ها قيت صافي حرامي شت هاكا كنت سكشوط نتغمس يسمع كنت سامو ها كنت عوضا يشتن إذا غادي سنتامية قرب نتم ها صافي هاكا كنت ها شات كنت سامو سكشوط نتغمس هامو صدفاق نتامو هامو واش ما تخص نتا كنت مو كنت سامو ها صافي هامو كنت مو ستاني ضرقة موسك الشوطة واش ما تخص نتا صافي هامو ها ضروري كنت ساعنا غطاف نقاروذ قمرة كنت مش ثاني نتمو ها قشت تزدي الصباح يفسوس ها خصني نداز زداد تقسنت زداد سندا ثمرة ندا ثمرة كنت سامو الاول شان تخصص يسمع حبطي شحال هذا نتسكشو تاع فاتح وين تا عاد جاي سي حرامينا موثق انت ديك انت انا يسدي عجب انت موش هاد هاكا كنت صافي غتقصو كلشي ملي ستا سكشوط نطغى صافي كلشي تخميره كيما كلشي عادي غنقز شط حما تمنتني يفايض نادي نكا شان مرقه الو في حرامين هكاك عقب غتي دغاك دقا 2 3 تنقوري نكيا هكاك نمشي لا يديفو وكي خدام قران راه تعجبهم دام قران وكي خدام مزيان شويه تداحود هكاك نسكشو دين تغماس واش هاديك هكاك جا ساعه 20 سيقصح شويه مشجع الزنجلان المقله دابا دقيقه بسم الله بسم الله توكل الله بسم الله زجت حما بحال ديما شوف
الجندة تقرا صافي. هاكا كنت لازم ثمنتني هاكا كنت قيمة مني ها شتي غير هاني هاني قلت كبا راني وسطية صار الماز انت دلقت ها فهمتك كاع صوص ها مرات صحاق نتمنت جمد التقباله زي سوات كنت كني انت تاخذو فين تمحل هاكا كنت فما خصها يسكر مازال يسكر راه خصها تسكر شهر يسمى داق نوينات النافع اللتين ذا مليح حتى زاكيس مخير هاكا كنت هون هاد خمام دايسه شفتو سا شفني تغيمانيش عضب ها صافي. المهم هادي قراوتيني الورده زكا غادي يقرا هاكا كنمشي نتا زريط نمشي نتا ها خاص تاكل. المهم هادي يقرا دي زكوا انا سيدي نسنق شويتي توا نورمال ايوا تنقلي تمنت ايوا تنقداتيني نقدا الشكايه تودو اليودو خاص نقشوي النافع غير شوش توا يسمى صافي. هاكا كنت تمنتني هذا عجبها قال نهار 4 ايام زمانيتيه غاقي كيما منو امني. يلا بسلامه يا حرامين. هادي حرامين هاكا كنت هاد التبصير بشحال دي التوقع قدو حنين تمنت كلشي التبصيره قدو حنين تمنت يكيغ امين يشطنا هادي حرامين ها هي شط هاكا مين يشط تمام لي مسكينه تكا فسوس واز جميل قاع ها هما ورد السق ها فسوس انا داني شطن صاكي تكمل هادو قدو حيكمل ها هاك التبصيره ديتات ان شاء الله العقبه غنغنيو زدت قوات الساقه كنت من كي غمزوارو امين هادي قيم ديك ساق من كي غمزوارو قشي واتس انت تباكيه واتس شقبيره. المهم هاكا كنت ها تزد فسوس تطم قرانت خاصها تكون تا مزيان تكون تا مزيان تا مقرانت هاكا كنت مقرانت صافي. المهم فسوس تقروروش ها تقروروش الصباح خصها زدا الكاطو المهم ها تزد فروري فهمت خيره وسبحان الله كنت يعجبها تزد صباح صافي. فسوس تجيح نجيح تزد فسوس تقروروش عاد تحماع هاد بس عاد تحماع خويا السخسيان. المهم راه عجبك انت تحرم انا كنت العقبه غايشد النغني عاوتاني كنت ياش نتسهر زيده قدا تهون غايشد النغني سهر خدتيني نتا وجد غيجو قدو نتمد شا كنت ياش النغني صافي. ايوا شكرا بارك الله فيك كنت بالصحه كلشي كنت بروك عواشة في رمضان ديال ان شاء الله صوان سهله ايوا نتمنى التكسير الوباء يكمل ان شاء الله بحول الله زينين الطلب. باقي كدا دي حرامين لا مليح تقرورات مخيره فسوس عاد هذا يسبوع انا نيكي غيص تقزرت تزد المليح ومن العقبه ما عطيني النغني عيشتنا كنت حتى طاسي غادي نتشبكي كاش كنتمر ان شاء الله. يلا بسلامه يا حرامين.